إن الذين لا يؤمنون، هم حرين ما يؤمنوش، مش هياخدوا امتيازات الايه؟ بآيات الله. آيات الله هي معجزاته. هي ايه؟ اصل في ناس يبقوا مسلمين ومش مؤمنين ببعض معجزات النبي عليه الصلاة والسلام. يقول لك لا دي مش، يعني انت مسلم غير مؤمن، بس لو كانت المعجزة دي بقى واردة في القرآن وما امنتش بيها تكفر. تعمل ايه؟ اعجب معجزة وقعت على الاطلاق على الايه؟ خرقت نواميس الكون قاطبة، وربطت الارض بالسماء، والاحياء بالاموات، والقريب بالبعيد، والانسان بالملائكة، والحاضر بالماضي والمستقبل، وخرقت الزمان والمكان وايه، ولم تحدث ولن تحدث لأحد إلا لرسول الله. الإسراء والمعراج دي حادثة، وكانت في بداية يعني قبل الهجرة بسنة أو أكتر حادثة. وعشان هي حادثة مهولة جدا، النبي عليه الصلاة والسلام ربنا سبحانه وتعالى ورها له كلها في المنام أولا. ورها له إيه؟ عشان انت هتجد في أحاديث مسلم والبخاري ان النبي قال رأيت في منامي كذا رأيت ما بين النائم واليقظان. يبقى دي الرؤية اللي هو شافها في المنام الأول. في بقى أحاديث تانية بعد كده بقى لا، راح بإيه؟ أسري بي وأعرج بإيه؟ وعرج بجسمه وروحه، وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا إيه؟ فتنة للناس. أصلا لو كانت رؤية منامية لم تكن فتنة لأحد. يعني أنت لو قلت لواحد أنا شفت في المنام كذا وكذا وكذا مش هيستغرب. إنما إمتى تكون فتنة للناس؟ لما لهم أنا عرج بي ورحت. فالنبي عليه الصلاة والسلام هذه الإسراء والمعراج لم تكن خارقة للعادة بالنسبة للنبي بس، ده بالنسبة للملائكة وبالنسبة لسيدنا جبريل. يعني سيدنا جبريل مش هي دي سرعته، الملائكة ليها سرعات. أولي أجنحة مثنى وثلاثة وإيه؟ كل ملك له، وسيدنا جبريل له كم جناح؟ 700 جناح. 700 إيه؟ له سرعة مهولة، وقلنا عليها المرة اللي فاتت. بس برضو السرعة المهولة ديت ما كانتش توصل للي اتعمل ليلة الإسراء والمعراج. فخرقت العادة لسيدنا جبريل عشان خاطر النبي عليه الصلاة والسلام. انت طالع مع النبي بقى، يلا ربنا اداله بقى سرعة ايه زيادة شوية، لان الموضوع كبير. فالنبي عليه الصلاة والسلام وهو جالس في بيته نائم، لقى السقف بتاع الحجرة اتشق، وسيدنا جبريل نزل وخده معاه وطاروا، والسقف رجع طبعا. راحوا على زمزم فأضجعه على ظهره سيدنا جبريل، وفتح ما بين شق صدر وبطن النبي عليه الصلاة والسلام، وغسلهما النبي شايف، وغسلهما بماء زمزم، ثم أوتي بطست ملئ إيمانا وحكمة فحشى به صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قام. خلاص ما فيش حاجة. وأتي بالبراق، والبراق هو دابة يركب عليها الأنبياء، يعني ركب عليها الأنبياء قبل النبي عليه الصلاة والسلام. ثم ركبها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصفها لنا رسول الله فقال أنها بيضاء، وهي ما بين الحمار والبغل، يعني أكبر من الحمار. تضع حافرها عند منتهى طرفها. انت حدة بصرك بسرعة الضوء، بسرعة الضوء. هي بقى حدة بصرها كام ما نعرفش، عشان تروح من هنا لبيت المقدس في لا زمن، في لا ايه ماشي. هو يقول لك احنا ممكن دلوقتي، العلماء يقول لك انت ممكن دلوقتي تصلي المغرب هنا في مصر وتركب الطيارة تكون في بيت المقدس بعد ساعة،
تتعشى لك عشوة حلوة وترجع في ساعة، تروح وتيجي في اهو عادي يعني. الذي لا يحلم به العلماء المعراج. اعرج بقى. طب انتوا بتقولوا على الإسراء، طب اعرج. ده النبي عليه الصلاة والسلام لسه بس بيقول لهم انا اسري بي الى، كذبوه. ما قالش على المعراج بقى، يعني المعراج ده ما قالش، اصحابه بس هم اللي عرفوه. وقعدوا يقولوا طب وصف لنا بيت المقدس. طب والبراق ده خد النبي عليه الصلاه والسلام، والنبي بقى ايه، نزل كم مره كده. سيدنا جبريل كان يسأله، ينزل يصلي في مكان، يقول له اين صليت؟ يقول له الله اعلم. يقول له ايه، لقد صليت في كذا. كان النبي عليه الصلاه والسلام لسه ما راحش المدينه، لسه ما راحش المدينه، فما يعرفهاش. ولذلك في الحديث يقول لك ايه، فنزلت في مكان كله نخل، يعني مكان نخل كله. فسيدنا جبريل بيقول له انت عارف انت نزلت فين؟ قال له الله اعلم. قال له انها يثرب واليها مهاجرك، واليها مهاجر ايه، هتهاجر الى يثرب. طبعا النبي عرف انه هيهاجر، اكد له حكايه انه ايه بتاعت ورقه ابن ايه، بيستعد يعني، دي استعدادات. ونزل تاني فين؟ نزل تاني في طور سيناء. فين؟ قال له هذا هو الذي كلم الله فيه ايه. ونزل في مدين تحت الشجره بتاعت سيدنا موسى، وقال له صلي. ورأى موسى، شوف بقى النبي عليه الصلاة والسلام قال ورأى موسى في قبره واقفا يصلي عند الكثيب الايه، دي في شمال سيناء. دي في شمال ايه، لان سيدنا موسى توفي في الايه، في التيه، وطلب من الله ان هو يدفن في مكان قريب من فلسطين رمية بحجر، فدفن في شمال شرق سيناء. شمال شرق ايه، ادي حتة تانية في مصر ايه ذكرت في الاسلام. ثم نزل فصلى ببيت لحم. بيت لحم المكان الذي ولد فيه ايه، عيسى عليه السلام. وبعدين طلعوا بقى ايه، وبعدين بعد ما كده وصلوا الى بيت الايه، المقدس. سيدنا جبريل جه عند الصخرة بتاعت بيت المقدس بصباعه، راح عامل فيها خرم كده وربط الايه، ربط البراق. ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو لا ينظر الا الى الله، لا ينظر الا الى ايه، ان كان الله تبارك وتعالى قد احيا لعيسى عليه السلام اليعازر اللي هو احياه له باذنه، فقد احيا الله لرسوله جميع الانبياء والرسل. احيا له جميع الانبياء والايه، والرسل. وصلى بهم ايه، اماما، وهو لا يعرف احدا منهم، ولم ينظر الى احد منهم، لانه عندما صعد الى السماء ما كانش يعرف فيهم حد. سيدنا جبريل كان بيعرفه، ده سيدنا ادم، ده سيدنا يحيى، ده سيدنا، وما كانش يعرفه، يعني ما خدش باله هو، يعني هو مع مين، مع ربنا سبحانه وتعالى. ثم صعد الى السماء الاولى فاذا فيها نهران ينضحان. قال له ايه، قال له دول النيل والفرات، عنصرهما ايه. وبعدين طلع بقى السماء الثانيه والثالثه وجي بقى عند مرحله معينه سيدنا جبريل الطاقه بتاعته بقى خلاص. ما هو سيدنا جبريل يعني له طاقه برضه، مفيش حاجه ملهاش طاقه. بعد كده بقى وسدرة المنتهى، نزل الرفرف حاجه كده. النبي عليه الصلاه والسلام سيدنا جبريل توقف، والرفرف ده زج برسول الله صلى الله عليه وسلم في انوار، ما نعرفش بقى ايه اللي حصل. وفرضت الصلاة. كانت قبل كده سيدنا جبريل عليه السلام كان معلم النبي الصلاة، وكانوا يصلون ركعتين في الصباح
وركعتين في الايه في العتمة اللي هي صلاة العشاء، يعني العتمة يصلوا ركعتين الصبح وركعتين بالليل. والسيدة خديجة رضي الله عنها توفيت قبل أن تفرض الصلاة، وفرضت الصلاة خمس في الايه في العدد، و50 في الايه في الأجر والايه والثواب. كانت هدية ربنا سبحانه وتعالى لينا في الإسراء والايه والمعراج. احنا مؤمنين، نحن مؤمنون بالإسراء والمعراج، مش كده؟ الحمد لله رب العالمين. يبقى إذا آمنا بالإسراء والمعراج يبقى احنا مؤمنين بكل المعجزات ما بعد ذلك، لأن دي أكبر حاجة. بعد كده خلاص كلها حاجات ايه؟ كلها بعد كده ليست بخرق عادة، ولكن كلها أصبحت عادة. يبقى كل المعجزات أصبحت بالنسبة للنبي ايه؟ عادة وليست خرق ايه؟ بعد هذه المعجزة الايه؟ الكبيرة. رحلتان في لا زمن،